هلو حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. ركزون مع الشاشة، نزلت معنا رقصه جديدة تاع الاحداث الجديدة من فريق التنوير مع loot جديد وثلج جديد. صراحة الثلج يعني عن جد عن جد عن جد يعني كتير حلوة. عندهم حقيبة كمان level 1، level 2، level 3. يا سلام. okay خلينا نصلي على النبي ونبلش شباب اول ضربه لعيونكم جماعة يعني حبايبنا. okay let's go. okay هون عندنا 1 token، 2 token. okay هون في كان قناع وما قناع الاشياء الحلوة. يا سلام. ايوه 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 يا معلم، ايوه ايوه. okay هون جمعنا كم؟ جمعنا من token 11 11 token. لازم نجمع تقريبا، والله كثير لازم نجمع ليك تقريبا. اضربونا شوف. okay بدنا 10 token، هلا بدنا 10 token، اعطونا 10 token عشان نجمع توكنات كثيرة. okay okay ما في 10 token معلم معلم نضرب. ان شاء الله طلع لنا رقصه. ما طلعت رقصه، لا انا بدي لا بدي ما بدي نركز على ال token، نضرب نحاول نجيب الرقصة. ايوه الرقصة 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 الثلجه. يا جدك اعطينا الثلجه. لا طب اعطينا الرقصة. طيب اعطينا اي وحده منهم. ما في. damn bro يا جدك راح الجوهر راح يروحوا. اوبا هون على صار 160. خلص هون امنا الشغلة. حلو تمام. هنشوف كمان، نشوف الوضع هون. اوبا يا سلام. يلا حظ، انا بعرف حظي زفت، انا بعرف يا جماعة حظي زفت، يعني حظي زفت انا بعرف. ايوه please bro please bro. لا تزبط معنا. يلا هالمرة هالمرة شوف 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 الرقصة، شوف شوف. damn الرقصة ولو الرقصة يا جميل. هي ما طلعت من الرقصة، راح يمشي الحال هيك. ها من الرقصة انا بحاول ما عم بصبر شوي ما عم بجيب الرقصة لانه ممكن تطلع لنا شو اسمها هي. okay انا شوي شو قلت؟ انا قلت loot box. هي نزلت العرش بنزل من فوق. والله ماني مصحصح شباب اقسم بالله. بالاحداث دائما الاحداث بتكون نازل الصباح بكير واحب انزل المقطع مباشرة. ايوه لا ما زبطت معنا والله يا شباب. هون جمعنا 6. okay okay نقطة زبطت معنا يا شباب، بعد ما طلعت لنا الرقصة. طب يا جدك. okay هون عندنا 160 160 تك تك 100. طب عشان نحرق الحدث كله يعني بدنا تقريبا في 450 500 هذا الشيء. اوبا خلينا معنا 200 لنجيب الحدث. شكله نصبر ممكن يطلع لنا شيء رقصة. اوه هي اللفة حلوة هي. كم عجب؟ اعطينا بهاللفة اللي بعدها. okay 6 please bro. يا جدك خلص خلص بدنا رقصة. خلينا نجرب نعمل هيك نعمل هيك نعمل هيك. ايوه ما بتزبط معنا. يلا bro يا جدك، يلا يا جدك رقصة اي شيء. بس والله راحت معنا ال 500 token يا شباب. هذا هو 500 token بدنا عشان نجيب كلش. يا الهي كم حرقنا من جوهر تقريبا؟ يمكن كم كان عندي جوهر؟ والله ما اتذكر. شيء 4000 جوهرة عشان نجيب الحدث كلياتهم. okay هاي نعمل تسليمات ونجيب الاشياء الامور. ايوه هون بنكون جبنا الرقصة. damn هنا عملنا تجهيز مباشرة. نحطها هون. هي حطينا الرقصة هون. نزلت هي نزلت ال squad على الاقل قلت loot box. ماني كنت مصحصح يا جد، خربطت يا جدك. okay عندنا الرقصة هاي الثلجه كمان. حاخذ ثلجه كمان معلم، ندخل نشوف شكله معلم داخل ال game. الاشياء الجديدة بارادوكس يا الهي. okay هون زبطنا امورنا، هون جهزنا كل شيء. هاي هي ندخل على التدريب نشوف الحقيبة بشكل سريع، بعدين نشوف النزله والرقصه ونشوف الثلجه كمان. شوف الثلجه شكل اوه بس نشوف. ننزل لهون الحقيبة، هون الحقيبة ناخذ level 1. ايوه okay والله صغيرة يعني بيعجبني الحقيبات هيك يكونوا صغار. level 3 السافا مش كتير كبيرة، ماشي حالها. level 3 والله صغيرة، طالعة حلوة يا جماعة، صغيرة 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 على اللاعب، شي حلو. okay تدخل اصبر معلم، ندخل نبربر معلم على الصبح، هذا شوف مين فايق من الصبح. عندي الساعة 5 يا جدك. اصبر شوي ناخذ MP 40، ندخل نشوف هذا، بعدين نروح نشوف الثلجة كيف الوضع معلم. لا ماشي بدنا الرقصة كمان، نقدر نشوف الرقصة كمان. نشوف الثلجة. شو الثلجة يا جدك؟ خطيرة الثلجة والله. انا نسيت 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 كل شيء حوالي وركزت على الثلجه. so شوف الرقصة هي كمان كيف وضع معلم. okay wow damn والله هاي معلم ايش هو حتى طالع حلو مع ال skin الملك اللي لابسه، هذا ال skin ال fire pass الرابع، رابع مو هيك؟ خامس ولا رابع؟ والله ما بتذكر، اكتبها بالتعليقات يا جدك. بوع والله شيء حلو، شيء كثير حلو مرتب. okay خلينا ندخل نرجع على الساحة ونشوف الوضع معلم، بعدين نروح نشوف النزله الزلاجه. هدول معلم، هدول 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 قد السباحة. اي ايش في؟ خلينا نشوف التل، شوف شوف اوبا يا جدك، شوف شوف عم تعطي effect غريب اسطوري يا حبيبي. وي ايش في؟ ايش في نازل بربره من الصبح يا جدك؟ اتركونا منه هذا معلم، والله يجيبنا وجع راس من الصبح. okay شباب دخلت game هيك على السريع classic solo عادي عشان نشوف. قول لي هو انا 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 محطوط على جنب، ركزوا لي معلم. ايوه يعني الزم الطيارة وانا قاعد، معقول؟ اصبر شوف حتى ال skin الطيارة طالع حلو معي. اصبر شوف بننزل، اصبر شوف. وين؟ والله معلم ملك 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 طالع معه معلم عن جد، يعني اشي نار. damn فرجوا وين عن جد skin الملك طلع مع الرقصة باللوز يا جدك. شو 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 نزع الطيارة. قل لي والله شي حلو، والله شي حلو. okay شي مرتب صراحة، حلو حلو. نزلت معنا الثلجة كمان، نقدر نشوف الثلجة بنفس وقت هيك بشكل اسرع وافضل. wow والله ثلجة حلوة عليها، يمكن اكثر ثلجة فيها effect يا جماعة. وين شو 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 وشو شو نشوف هون من كيف شكل اللاعب اذا واحد يعمل هيك يوقف عليه، صدقني اشي نار، صدقوني يا جماعة. okay يا طيبين، هيك بكون شفنا هذا الحدث اليوم. الله يسعد لي اياكم. طبعا ما راح اقدر ادخل كالعادة game كامل هيك واكثر من هيك، لانه يعني ما راح اقدر اخلي المقطع يطول اكثر واكثر حبايبي. وبتمنى لكم يوم سعيد اعزائي الكرام، ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع الخفيف اللطيف. استعرضنا لكم هاي الحدث الجديد المتواجد هون عندنا باللعبة. ما تنسونا من دعمكم حبايبنا، الله يسعد لي اياكم الفترة الجديدة حبايبي. ما تنسونا من زر like، المشاركة، كل هالاشياء اللوز. اكتبوا لنا بالتعليقات صراحة شباب عندنا الافكار الفترة الاخيرة شوي هيك، يعني بما انه صار راجع جديد على اللعبة وهالاشياء، مو صار يعني صار لي تقريبا 20 يوم هيك بالضبط. اول مقطع نزلته تقريبا كان اول شهر. okay زي حبايبي كثير بدنا يعني مساعدتكم بالتعليقات، شو تحبوا نعمل لكم مقاطع جديدة، اشياء شو ما كان. okay نشوفكم على خير، السلام عليكم.